مو تصلحوا الكهرباء. ابتلينا بهالبلد هذا ابتلاء. ادري نمونا ذبحتونا ذبح، حتى موزمبيق عندهم كهرباء. يا وزير تحطه يلغف بالجيوب، يلغف مالاتك ومالاتي، بعد لا تنتخب واحد بالعراق وانا علمك تنتخب كلاتي. رئيس الدولة نحطه احنا مراد وعلم دار نحطه وي ميماتي. لان تعبونا الجنة. الله الله. المشكلة برمضان هذا اللي يجي بآب. الله، أيوة. المشكلة برمضان هذا اللي يجي بآب. جرح صار حكيك. إيه. يعني راسك بالحرارة ينفطر. الساعة 3:15 عندنا السحور، والفطور يصير ب7 وكسر، وانت صايم ماي ماكو كهرباء. يعني هاي السنة ظهرك ينهطر. لو ثلج قالب تشد لك من تنام، وقالب بظهرك تشده للعصر، ودوش حط لك فوق راسك شده زين، من تفتحه شوية راسك يستقر. والحرارة السنة تصمتنا صمت، طبقت علينا الشمس والمشتري. يعني هاي السنة يقتلنا الجفاف، واللي يصوم السنة يفطر بزبري. الناس وصلت للقمر. أعد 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 الله. من تفتحه شوية راسك يستقر. والحرارة السنة تصمتنا صمت، طبقت علينا الشمس والمشتري. يعني هاي السنة يقتلنا الجفاف، واللي يصوم السنة يفطر بزبري. الناس وصلت للقمر سوت حياة، والأراضي على القمر محجوزة، واحنا عندنا الكهرباء صارت جحيم، والشعب مذبوح من اللوزة. ايش حكى الامبير وايش قال الجهاز، والمولد قبطت محجوزة. الشعب صار سويتش خبلته تمام، شوية طقتين يتخبل عوزة. صار بيسول الشعب كله يصيح، صعدت ونزلت علينا الجوزة، جوزة مال المولد. ويمنا واحد روح ابويا صعدها وارجع. اي والله هذا احنا مالتنا كل ساعة تنزل، كل ساعة. ذاك اليوم هديت علي لقيت مخلي ماسح بها، قال عم خلي ماسح شو اسوي؟ مو تنزل تلزم الماسح، كل ساعة انت عارك وياه. ويمنا واحد بالمولد يشتغل يطفي بالجوزات، صارت سوله بيه. ولك يا معود ارحمنا، وهذا اب ما يفيد الحكي من تحكي عليه. ضجت ذاك اليوم ضوجني تمام، خذت توثيتي ورحت اركض عليه، لقيت قبل اثنين هيك مضوغنين مبددين مدون ويتشخصون بيه. ببيتنا كلش ضعيفة الكهرباء، 130 فولتيه وكسر، ولهذا تشوف عندنا الكهرباء مطرحه وتنام ميانه الظهر، والقلوب مخنفس وكلش ضعيف، والقلوب مخنفس وكلش ضعيف، لازم تهفيه لحتى يستقر. حلو. وبنك عندنا تهف قامت بالعكس، على ساعة تطيح يمنا وتنعكف، وانت شايف مروحة آخر زمان تسحب من القاع وتبرد السقف. يساعد الله. استاذ علي المصور يقول طبعا لازم تهفيه لحتى يستقر. وبنك عندنا تهف قامت بالعكس، على ساعة تطيح يمنا وتنعكف، وانت شايف مروحة آخر زمان تسحب من القاع وتبرد السقف. ساعد الله البصرة في هذا المناخ. اي والله. وصلت 60 وانصلخة وصلخ، مايهم مالح وماكو كهرباء، والرطوبة وصلت 100 وتطخ. هناك بالبصرة الظهر تشتعل النار، راسك يورم وعينك تنتفخ، وتسلم عليه ما يرد السلام، يقوم بس يعاين وينفخ نفخ. الشمس عتم بالظهر تحضن القاع، والحرارة براسهم تنشخ نشخ، ولهذا شوف واحدهم يفور حط له تمن فوق راسه ينطبخ. الكهرباء الله يعينك. يعني مو كبس. لا مو كبس، خليه ينطبخ. احسن. أيوة. مشكلة برمضان هذا اللي يجي بآب. جرح صار حكيك. إيه. يعني راسك بالحرارة ينفطر. الساعة 3:15 عندنا السحور، والفطور يصير ب7 وكسر، وانت صايم ماي ماكو كهرباء. يعني هاي السنة ظهرك ينهطر. لو ثلج قالب تشد لك من تنام، وقالب بظهرك تشده للعصر، ودوش حط لك فوق راسك شده زين، من تفتحه شوية راسك يستقر. والحرارة السنة تصمتنا صمت، طبقت علينا الشمس والمشتري. يعني هاي السنة يقتلنا الجفاف، واللي يصوم السنة يفطر بزبري. الناس وصلت للقمر. أعد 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 الله. من تفتحه شوية راسك يستقر. والحرارة السنة تصمتنا صمت، طبقت علينا الشمس والمشتري. يعني هاي السنة يقتلنا الجفاف، واللي يصوم السنة يفطر بزبري. الناس وصلت للقمر سوت حياة، والأراضي على القمر محجوزة، واحنا عندنا الكهرباء صارت جحيم، والشعب مذبوح من اللوزة. ايش حكى الامبير وش قال الجهاز، والمولد قبطت محجوزة. الشعب صار switch خبلته تمام، شوية طقتين يتخبل عوزة. صار بيسول الشعب كله يصيح، صعدت ونزلت علينا الجوزة، جوزة مال مولد. بلي بلي. ويمنا واحد روح ابويا صعدها وارجع. اي والله، هذا احنا مالتنا كل ساعة تنزل، كل ساعة. ذاك اليوم هديت علي.